السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم ليكونوميست ماروكان. الفيديو ديال اليوم غادي يكون هو ليكزيرسيس الثاني في لو تريتمون دي شارج انديريكت ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. دونك كما شفنا ليكزيرسيس اللي فات كنا شفنا فيه جوج ديال لي سيكسيون auxiliaire، وبالنسبه لي سيكسيون برينسيبال كنا شفنا ثلاثه ديال لي سيكسيون برينسيبال. دونك في هذا ليكزيرسيس هذا ان شاء الله غادي نديرو لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت ديالنا بالنسبه لي دو سيكسيون، يعني لا ريبارتيسيون بريمير، وغنديرو بطبيعه الحال عاوتاني لا ريبارتيسيون سكوندير. بالنسبه لا ريبارتيسيون بريمير كما كتشوفوا هنا عندنا 3 سيكسيون اوكسيليير، عندنا ثلاثه ديال لي سيكسيون اوكسيليير اللي هما لادمينستراسيون لونتروتيان والمغازان. وبالنسبه لي سيكسيون برينسيبال عندنا l'approvisionnement, on a l'atelier numéro 1, on a l'atelier numéro 2, on a la distribution. Donc هادو هما les sections ديالنا اللي غادي نديرو لهم اللي نديرو عليهم لا ريبارتيسيون ديال هاد لي شارج انديريكت اللي هما كما كتشوفوا هنايا اغوش، اللي عندنا لا شانون كونسومي دو ماتيري فورنيتور، عندنا لوتر شارج اكسترن، عندنا لامبوي تاكس، les charges de personnel, les dotations d'exploitation, les charges d'intérêt ou les charges supplétives اللي تزادوا على les charges non incorporables باش ديتيرمينينا هاد لي شارج هادو ديال هاد لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك كما كتشوفوا هنا كتشوفوا هنا لونيتي دوفر ولا الكلي دو ريبارتيسيون. كما كتشوفوا هنا الكلي دو ريبارتيسيون عندنا اون بورسونتاج، الاغلبيه عندنا اون بورسونتاج، تقريبا كلهم اون بورسونتاج. كما كتشوفوا هذا هو الكلي دو ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت ديالنا بالنسبه لا ريبارتيسيون بريمير. دونك كما كتشوف هنا لا شانون كونسومي 3200، دونك غتعطى 80% لونتروتيان، 5% لاتولي 1، 10% لاتولي 2، 5% للديستريبيسيون. ميم شوز بالنسبه لهنا سميتو لي شارج اكسترن ديجا مريبارتين، ديما لا ريبارتيسيون مديوره، ها هي خدات 11610 لادمينستراسيون، وميم طون ونفس الشيء بالنسبه لي زوتر سيكسيون كل واحده خدا لابار ديالو باش درنا لا ريبارتيسيون لهاد 55460 على هاد على 7 ديال لي سيكسيون، 3 ديال لوكسيليير و4 ديال البرينسيبال. هنا بالنسبه للامبوي تاكس عندنا 6420، 40% لادمينستراسيون و 60% للديستريبيسيون، دونك دو سيكسيون صافي، واحد في لوكسيليير وواحد في البرينسيبال. بالنسبه لي شارج دو بيرسونيل حتى هو ها هي 45960، غنديروا لا ريبارتيسيون على حسب هاد الكري دو ريبارتيسيون اللي هو اون بورسونتاج. كما كتشوفوا هنا 20% لادمينستراسيون، 10 لونتروتيان، 5 للمغازان، 20 لابروفيزيونمون، 15 لاتولي 1، 15 لاتولي 2، 15 للديستريبيسيون. نفس الشيء حتى هي اون بورسونتاج بالنسبه لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 13200 غنقسموها بهذا الشكل هذا. وبالنسبه لي شارج دانتيري حتى هي 800 درهم، 60% مشات للادمينستراسيون و40% مشات لا ديستريبيسيون. لي شارج سوبليتيف حتى هي تقسمات سولون هاد الكلي دو ريبارتيسيون اللي هو اون بورسونتاج، 10% لكل سيكسيون بالنسبه للوكسيلير، و20% بالنسبه لي 3 سيكسيون الاولين ديال البرينسيبال، و10% للديستريبيسيون. دونك هي هذه. دونك دابا هنا شنو غير نقصنا هنايا في هاد الطابلو هذا، وهو اننا نديتيرمينيو هاد نديرو لا ريبارتيسيون لهاد لي مونطون ديال هاد لي شارج انديريكت على حسب هاد لي سيكسيون هادو هما لي كلي ديالنا باينين، وفي التالي غادي نجمعوا لي طوطون ديال هاد لي طوطون ديال هاد لا ريبارتيسيون بريمير، هي اللي باش غنخدموا بها في لا ريبارتيسيون سكوندير. دونك هنا كما كتشوف هنا بالنسبه لا ريبارتيسيون سكوندير، قبل ما نمشيو لا كوريكسيون، قبل ما نمشيو للطابلو ديالنا اللي خرجنا فيه لي مونطون، دونك بالنسبه لهنا كما كتشوفوا بالنسبه لا ريبارتيسيون سكوندير عندنا 3 سيكسيون. ليكزيرسيس اللي فات شفنا فيه غير 2 سيكسيون، هذه كتسمى لا ريبارتيسيون ريسيبروك، لا ريبارتيسيون سكوندير ريسيبروك. علاش؟ لان لي سيكسيون كيعطيو لبعضياتهم كما قلنا، ماشي سامبل هذه باش كنشدو غير لي شارج اوكسيليير وكنعطيوهم للبرينسيبال، مي هنايا لي اوكسيليير كيعطيو لبعضياتهم عاد كيعطيو للبرينسيبال. دونك هنا عندنا 3 سيكسيون، عندنا لادمينستراسيون اللي غنرمزوا ليها بالا، وعندنا لونتروتيان اللي غنعطيوها على لتر او، وعندنا المغازان اللي غنعطيوها على لتر ام. دونك هنا كتشوف بالنسبه للادمينستراسيون ما خدات حتى من عند شي واحد، دونك ها هي ما خدات حتى من عند شي واحد. بالنسبه لونتروتيان خدات 10% من لادمينستراسيون ها هي، وخدات 10% من المغازان، هذه لونتروتيان. بالنسبه للمغازان خدات 5% من لادمينستراسيون، وخدات 15% من لونتروتيان. دونك هادو عطاو لبعضياتهم. هنا بالنسبه كتشوف هنا لادمينستراسيون ما خداتش حتى من عند شي واحد، مي هنايا لونتروتيان مع المغازان عطاو لبعضياتهم. ها هي هذه، ها هي لونتروتيان عطات المغازان 15%،
والماغازان عطات لونتروتيان 10%. والشيء الاخر ها هما لي كلي دو ريبارتيسيون ديالهم باينين اللي هما هادو اون بورسونتاج تا هما، بالتالي غادي نجمعوا التوتال لي طوطون دو ريبارتيسيون سكوندير عاد باش نجيو نحسبوا باش نديتيرمينيو لو كو دونيتي دوفر. دونك دابا نمشيو لا كوريكسيون. الطابلو ديالنا اللي كالكولينا فيه اللي حسبنا فيه لي مونطون هو هذا كما كتشوف هنا بالنسبه لاشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور 3200 عطينا كما قلنا 80% لونتروتيان، وعطينا 5% لاتولي 1، وعطينا 10% لاتولي 2، وعطينا 5% للديستريبيسيون. نفس الشيء بالنسبه هادو ديجا راهم ديجا عندنا، مي هنا لامبو اي تاكس حتى هي هذه لامبو اي تاكس شحال عطينا لادمينستراسيون، عطينا لها 40% و60% للديستريبيسيون. بالنسبه للشارج دو بيرسونيل، لي شارج دو بيرسونيل هي هذه قسمناها على لي زاتولي كاملين، هنا 20%، هنا 10%، هنا 5%، هنا 20%، هنا 15%، هنا 15%، وهنا 15%، انسي دو سويت حتى بالنسبه لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون نفس الشيء كنشدوها 13200 كما قلت لها ونفرقوها على حسب داك الكلي د ريبارتيسيون اللي عندنا في الطابلو اللي الاول. هنا 10%، هنا 5%، هنا 5%، هنا 30%، هنا 20%، هنا 20%، وهنا 10%. لي شارج دانتيري كانت هاد 800 درهم عطينا 60% للادمينستراسيون و40% للديستريبيسيون. لي شارج سوبليتيف حتى هي عندنا 3300 عطينا 10% هنا، عطينا 10% هنا، عطينا 10% هنا، 20% هنا، 20% هنا، 20% هنا، و10% هنا. دونك لي طوطو ديال لا ريبارتيسيون سكوندير هي بريمير هي هذه، كنجمعوا لي طوطو كاملين هنا ديال لي شارج اللي هما هادو. دونك التوتال ديال لي شارج انديريكت اللي عندنا هنايا بالنسبه لهاد لونتربريز هي 108 بالنسبه للونتربريز فرح، دونك هي 128340. 128340. لي سيكسيون اوكسيلير كل سيكسيون شحال خدات؟ لادمينستراسيون خدات 25500، لونتروتيان خدات 11050، الماغازان 10475، لي سيكسيون برينسيبال لابروفيزيونمون 22780، لاتولي 1 17900، ونفس الشيء نفس لي شارج حتى هو خداها لاتولي 2. بالنسبه لا ديستريبيسيون 22645. كما قلنا دابا نديرو لا ريبارتيسيون سكوندير. لا ريبارتيسيون سكوندير وهي اننا كما قلنا لادمينستراسيون ما خداتش حتى من عند شي واحد، دونك كتبقى عندها ناقص 25500. هذه هي لا ريبارتيسيون سكوندير، وهما هاد لي شارج هادو غنقسمهم على هادو لي شارج ديال الاوكسيلير غنقسمهم على البرينسيبال. دونك لادمينستراسيون ما خدات حتى من عند شي واحد كما كتشوف، ها هي 0 ما خداتش من لونتروتيان، خداتش من لادمينستراسيون، دونك 25 ديالها كتبقى هي. دونك هنا غتقسمها على لي زوتر سيكسيون على حسب داك لي كلي د ريبارتيسيون، بحيث ان عطات 10% لونتروتيان اللي هي هذه، وعطات 5% للماغازان. هادو لي زوكسيلير اللي معها لي سيكسيون اوكسيلير اللي معها عطات 10% هنا و5% هنا، ولي زوتر كل واحد خدا تقريبا 20% هنايا 25%. دابا لونتروتيان شنو قلنا؟ لونتروتيان عطات 15% للماغازان، ها هي لونتروتيان ها هي عطات شحال؟ 15%. هاد 15% غادي نحسبوها من بعد. وهنا لونتروتيان شحال خدات من الماغازان؟ خدات من عندها 10%. هادو بجوج غادي نديتيرمينيهم، ولكن من هاد 15 ناقص 15000 وهذا 4 ناقص 14000 هما اللي غادي نديتيرمينيوهم ابارتير من هاد لي دو زيكواسيون ديال لونتروتيان مع الماغازان. احنا غادي نشوفوهم دابا. ملي غادي نديتيرمينيو هاد 15000 وهاد 400 وهاد 14000 حنا غنشوفو كيفاش غنديتيرمينيوم، ولكن هنايا قبل ما نمشيو نحلو داك ليكواسيون ونديتيرمينيو لونتروتيان ونديتيرمينيو الماغازان، يعني لو مونطون ديال لي شارج جداد ديالهم. علاش؟ لان بحال دابا هنايا لونتروتيان كانت عندها 11050 مي غادي تاخد خدات من هنا، خدات 10% من الادمينستراسيون، وشحال خدات من الماغازان؟ وخدات 10% من الماغازان. بالنسبه لعاوتاني دونك غيولي عندها 15000، ما غتبقاش عندها غير 11050 لان خدات من الادمينستراسيون وخدات من الماغازان. بالنسبه لعاوتاني للماغازان راه شحال كانت عندها؟ 10475 مي خدات من الادمينستراسيون وخدات من لونتروتيان، دونك غادي يولي عندها مونطون كبر من المونطون اللي كان عندها هي 14000. دونك ملي كنشدو داك 14 كنديتيرمينيو هاد لي مونطون جداد كنقسموهم على
على لي زوتر سيكسيون اللي هما لي سيكسيون برينسيبال باش كل واحد كياخد ديالو. وفي التالي كنلقاو هنا لي سيكسيون اوكسيلير كيساويو زيرو. علاش؟ لان لي شارج ديالهم كاملين فرقناهم على لي سيكسيون برينسيبال. دونك هما هادو هما هذا هو التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير. لي شارج انديريكت كامل كيبقى هو لان كان شونجمون ما كيوقع فيه حتى تغيير، هي لي ميم شارج اللي كتبقى. غير كنحاولوا نفرقوها من جديد. لينيتي دوفر هي 100 درهم هنا ديال لاشا، هنا لور دو مان دوفر، هنا لور دو مان دوفر، هنا 100 درهم دو شيفر دافير. لو نومبر دونيتي دوفر راه عاطين هنا ديجا اللي هما ها هي 4000 هنا 3000 2400 في 2180. دونك لو كو دونيتي دوفر شحال كيفاش كنلقاوه؟ هو كنشدو لي شارج الطوطال ديال لي شارج انديريكت ديريكت وكنقسمو على لو نومبر دونيتي دوفر. بحال دابا هنا هاد 9.32 هي شدينا الطوطال ديال لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون اللي هي 37280 وقسمناها على 4000 عطاتنا 9.32. بالنسبه للكو دونيتي دوفر ديال لاتولي 1 شدينا الطوطال ديال لي شارج انديريكت اللي هو 31740 قسمنا على 3000 عطاتنا 10.58. بالنسبه لاتولي 2 ميم شوز، كنشدو الطوطال ديال لي شارج انديريكت اللي هو 28800 نقسم على 2400 كتعطينا 12. لا سيكسيون ديستريبيسيون كنشدو الطوطال اللي هو 30520 نقسم على 2180 اللي هو لو نومبر دو يونيتي دوفر كنلقاو 14. دونك دابا نمشيو نشوفو كيفاش لقينا لي مونطون ديال لا سيكسيون انتروتيان مع المغازان. دونك هنا لا ريبارتيسيون كما قلنا سوغو يعني ريسيبروك لادمينستراسيون مع لونتروتيان مع المغازان. هادو هما 3 سيكسيون سكوندير اللي عندنا. مي هنايا غادي نشدو لونتروتيان مع المغازان حيت هما اللي واحد كيعطي الاخر مع بعضياتهم. دونك كنشدو ليكواسيون هي هادي. لونتروتيان شنو كتساوي؟ كتساوي لنا المونطون ديال لونتروتيان زائد 10% من لادمينستراسيون زائد 10% من المغازان، والمغازان كتساوي الطوطال ديال لي شارج ديالها زائد 5% من لادمينستراسيون زائد 15% من لونتروتيان. حنا كنعرفوا عندنا هي 25500 وما كتاخذ حتى من عند شي واحد، دونك المونطون ديالها ما كيتبدلش. دونك ما كتبدلش. شنو كنديروا؟ كنشدوا ليكواسيون ديال لونتروتيان وكنعوضوا فيها هاد كنعوضوها بالمونطون ديال 25500 اللي هو هذا. دونك في التالي كنلقاو كتساوي لنا هادشي، كتلقاوها كتساوي لنا مجهول واحد. دونك يبقى لنا غير انكوني واحد اللي هو ام. نفس الشيء بالنسبه لام، يعني المغازا كنشدوها حتى هي وكنعوضوا فيها بالقيمه ديالها. دونك كنلقاو ام شنو كتساوي؟ ام كتساوي لنا هادشي، كتساوي لنا 11750 اللي هي لي شارج ديال لا سيكسيون مغازان زائد 15% من دونك هادو هما لي دوكواسيون اللي حصلنا عليهم. دونك كنمشيو كنعوضوا، كنشدو ام هادي كنعوضوها بهادي. دونك ها هي وكنشدو هاد ام وكنعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي هادي وكنضربو شي فشي في التالي كنلقاو كتساوي لنا 15000. دونك هنا شنو كنديرو؟ كنشدو ام وكنعوضو هي هادي، هاد ام كنعوضو بالقيمه ديالها اللي هي هادي، ها هي حيت عندنا ام المغازان كتساوي 11750 زائد 15% من لقيناها. دونك كنعوضوها بالقيمه ديالها. في التالي شنو كنلقاو ام كتساوي 14000. دونك هما هادو لي سيكسيون اوكسيليير ديالنا، هما هادو لي مونطون الجداد ديالهم من بعد ما خداو من عند خوتهم في ديال لي سيكسيون اوكسيليير. دونك حتى لهنا سالينا ليكزيرسيس ديالنا. شكرا على التتبع ديالكم والوفاء ديالكم. في لابروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا درس اخر جديد وشابيتر اخر جديد اللي هو ليفالياسيون ديال لي ستوك. دونك هذا هو الشابيتر الثالث ان شاء الله في لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون اللي غادي نشوفوه. دونك شكرا والسلام عليكم.